بيقولك ان في عمله مش موجوده لا في جيبك ولا في البنك ولا حتى في خزنتك، لكن قيمتها وصلت في وقت من الاوقات لاكثر من 30,000 دولار. عمله لا هي ورق ولا معدن، بس عملت هوس في العالم كله. لو مش مصدقني نسال السوق. السوق بيقول ايه مع مصطفى اسماعيل. بعد الازمه الماليه العالميه ظهر البيتكوين. سنه 2008 ظهر شهر قال انا زهقت من البنوك بتتحكم فيا وفي فلوسي، انا عاوز عمله حره. العمله دي عمله رقميه مش بتتشال في جيبك ولا بتتحط في خزنه، بتتخزن في حاجه اسمها محفظه الكترونيه. والمحفظه الالكترونيه دي بتكون على موبايلك، وبيتم تسجيل كل حاجه عليها على سجل عام اسمه البلوك تشين. يعني كل مره حد بيشتري او بيبيع بيتكوين المعلومه دي بتتسجل ومحدش يقدر يمسحها ولا يعدلها. يعني ايه عمله رقميه اصلا؟ البيتكوين ده مش فلوس ورقه، هو رقم في محفظه على شاشه، بس له قيمه زي ما يكون معاك رصيد على فودافون كاش، انت مش شايفه بس عارف انه موجود، تقدر تشتري بيه وتبعته لحد كمان. الفكره ببساطه بدل الرصيد ما بالجنيه بالعمله الرقميه. طب السؤال دلوقتي، هي جابت قيمتها منين؟ قبل ما اجاوبك خليني افكرك بحاجه مهمه. انت عارف ان الفلوس اللي في جيبك ملهاش قيمه حقيقيه؟ ال 100 دولار دي ورقه عاديه، بس الناس اتفقوا انها تساوي حاجه وربطوها بقيمه زي الذهب، وبيضمن ده طبعا البنك المركزي في كل دوله. اما بالنسبه للبيتكوين مجموعه كبيره من الناس حول العالم اتفقوا ان العمله دي ليها قيمه لان عددها محدود، 21 مليون عمله بس، مش هتزيد ولا هتنقص، ومفيش جهه بتتحكم فيها، ومستحيل انها تتضرب وتتصور، وكل عمليه بتحصل بتتسجل ومحدش يقدر يعدلها. فالناس طبعا صدقت البيتكوين وبداوا يشتروا ويبيعوا بيه، وبقى ليه سعر بيتحرك كل يوم. والاول مره بقى عندك فلوس تقدر تبعتها وترسلها لاي مكان في العالم في اي وقت من غير اذن ولا وسيط ولا تصريح. ناس كتير في دول كتير بدات تستخدم البيتكوين عشان عندهم عقوبات، وعلى الناحيه التانيه شباب في امريكا واوروبا شافوا فيها حريه ماليه بلا قيود بعيدا عن تحكم البنوك. يعني يا عزيزي من الاخر كده البيتكوين بقت عمله الناس واسلوب حياه، بس الموضوع مش كله وردي طبعا. خليني اقول لك ان العمله الرقميه دي برضه استخدمت بشكل خاطئ في تجاره المخدرات على الانترنت وغسيل اموال من مصادر مشبوهه. هي طبعا زيها زي اي حاجه، ممكن نستخدمها في الخير ممكن نستخدمها في الشر، ممكن تبني بيها شركه ممكن تحرك بيها فلوس. وبعد نجاح البيتكوين حصل انفجار في السوق وظهرت عملات منها تانية، منها عملات موثوق فيها ومنها عملات وهميه مش موثوق فيها، لدرجه ان ظهر اسماء عملات تانية تضحك. وللاسف في ناس كتير حطت فيها فلوس وخسرتها، لا كان في بنك يحميها ولا حكومه تقدر ترجع لك فلوسك. تعرف انك لو نسيت الباسورد للبيتكوين ان فلوسك راحت عليك؟ ان البيتكوين اختراع ذكي بس خطر، لكن لو انت فاهم المجال ده وذاكرته كويس وعارف ازاي تقدر تحمي نفسك وتستخدمه بحذر ادخل فيه. بس يا عزيزي بفلوس انت مستعد انك انت تخسرها، مش بكل اللي معاك طبعا. ودي اول مره تسمع فيها عن البيتكوين يبقى ما تشتريش دلوقتي خالص. ما ينفعش تدخل سوق ما تعرفوش ومش مذاكره وما تفهموش. ودلوقتي استني اعرف رايكم في التعليقات عن تجاربكم عن العملات الرقميه. اللي كسب يقول لي واللي خسر ما يتكسفش انه يحكي، علشان كلنا نتعلم من خطأه وتجربته. وهل انتوا شايفين المستقبل في العملات الرقميه ولا دي بفقاعه وهتنتهي؟ وما تنسوش دايما نسأل السوق. السوق بيقول ايه. لو عايز وش القفص وخايف تشتري سمك في ميه، يبقى لازم تبص للأمور من زاوية أوسع. وتقرأ وتابع وتفهم كل اللي حواليك. ولو عايز كل ده في حتة واحدة، يلا بينا نسأل السوق. السوق بيقول ايه مع مصطفى اسماعيل.